صاحبي بقول لك ايه، تشتري مني التليفون ده؟ موبايلي يعني. لا تشتري مني التليفون ده، انا عايز ابيعه. خده مني ماشي. باي سعر. كام؟ طب انت طالب في كام؟ عايزه. خده يا عم ب 400 جنيه يا عم. نعم. خده منه ب 400 جنيه. 400 جنيه اللي انت تديهم؟ يا عم عادي، محتاج فلوس. ده ادوه لي ب 400. محتاج فلوس ضروري. فلوس لمين؟ لايه؟ عايزها لايه؟ الجماعه عندي في البيت تعبانه. ما تبيعهاش. انا انا هديك. كنت عايز بس 400 جنيه. معاك انت فلوس طيب؟ والله ما معايا. امال انا بتقول انت هستلف والله اديها. هتستلف وتداني؟ لا، خليهولك وانا هستلف فلوس. طب خد بس ما تبيعوش. انت منين؟ انت من هنا اصلا؟ رجاله ايوه. من هنا. اتكلم طيب. احنا من هنا عايز اروح شارع الثلاجه. شفت الشارع ده؟ هو الشارع على طول. الشارع ده بص ماشي. خده يا عم واشتري مني باي سعر. تبقى التليفون ده ها؟ اهو. انا ببيعه ب 400 جنيه. ماشي 400. تشتري مني؟ اخده انا منك ب 500 جنيه. نعم. 500 نعم. اخده انا ب 500 جنيه يا عم بس استنى.